سلام البنات، كي راكو؟ لاباس؟ غاية بخير ان شاء الله، كامل تكونوا لاباس، صحتكم تكون بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم flan caramel. راح نبداو بالمقادير. نجيب المقله تاعي، ندير فيها السكر، نخدموا الكراميل. نبداو نخدموا الكراميل. voilà راح نخدم الكراميل. حنايا نديرو الكراميل تاعنا، راح نزيد هاد العبر تاع السكر، نخليو الكراميل تاعنا السكر يذوب لنا تيولي لنا كراميل. البنات بدا يتكلوت لي دوب لي السكر. نجيبو عود، عفوا نجيبو مغرفه تاع الخشب، نحركو هكا باش ما يديرلناش داك السكر، ما ينحرقلناش. هنا مادام السكر راه يذوب راح ندير له شوية تاع الماء، عبر تاع الماء. voilà هكا هذا نبقاو باش يذوب لنا السكر، بعدها نبقاو نديرو له الماء بالتدريج. هكا نقعدو نذوبو هاد السكر باش الكراميل تنجح لكم. الا ديرو كيما هكا الماء، الا ديرو قبل ما تذوبو كاع السكر، ماشي حتى يذوب السكر وديروها، راح تتلوث لكم وتجيكم شوية صعيبة باش تنحل. هذا راه عاد يذوب السكر. نزيدو الماء. دروك ندوبو هذاك السكر اللي بقى لنا، يذوب لنا مليح، كاع يذوب لنا. هكا باش الكراميل هذيك ما تنحرقلناش، تجينا صح كراميل. انا راح ندوبه ونعاود نولي معكم. البنات الكراميل تاعي شوفوهم هنا ماهاش محروقة ولا راها حمراء وعاقده. شوفوا كي جاتني، جات ما شاء الله. دوك نخليوها منا. جبت كاسرونه تاعي درت فيها لتر حليب، راح نديرها فوق الغاز. حليب راح ندير كيلو سكر، نزيد كيلو زبدة، ندير نص. راح نزيد مايزينا، ندير كيلة تاع مايزينا هاكا. راح نزيد نص كيلو، نتوما باش توزنون بيها. انا عندي هادي نوزن بيها، درت كيلو عاود درت نص كيلو. راح نخلطهم. هنايا حتى تعقد لي، وندير لها شوية تاع الكراميل، وندير لها زوج قواطه يايوت تاع الكراميل ولا قوطي. تعقد لي ندير قوطي واحد كما هذا، نديره في وسطه، وندير شوية تاع الكراميل اللي كنا خدمناها. من بعد ما تعقد لي راح نولي نعاود نولي معاكم. ها هي البنات، شوفوا من بعد ما عقدت لي، عفوا، بعد ما عقدت لي شوفوا راهم ما شاء الله. انا راح نطفي عليه، راح ندير له الكراميل ديك اللي درناها، ندير شوية كراميل في وسطه. voilà راح ندير قطيع تاع الكراميل، قطيع ياغورت هذا تاع الكراميل. هاد القطع نخليه، هادشي راح نحتاجه نعمر فيه تاني ونخلطهم تماما مع بعض. شوفوا البنات اللون تاعي كي ولا لي، والبنه شنو نقول لكم، البنه اللي راها تطلع شنو نقول لكم. دروك راح ندير لي كيسات نعمرهم بالكريمه هذيك تاع كراميل. هما البنات هذوك لي كيسات راح ندير لهم الكراميل. دوك نجيب الكريمة تاعنا هذه اللي درناها، نجيب السقاية تاعي باش نرفد، ونبدا نرفد. بسم الله. ونديرها شوفوا شحال دارت لي 4، ومازال باقي لي الخير والبركة. هيا نديرو فريجيدان يتجمد لنا يقبض روحه شوية، ومن بعد نعاودو نوليو. البنات من بعد ما جمد لي راح نقلب معكم واحد نشوفوا. ان شاء الله يقلب لنا. ها هو البنات، شوفوا كي جانا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هو خليوه يبرد مليح باش تقدروا تقلبوه. انا خليته 5 سوايع في الجيدان دروك باش نحيته، جا روعه روعه روعه. ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم عجبكم، واللي ما اشتركش في القناة نقول له اللي دخلوا يشتركوا ويفعلوا الجرس ويديروا j'aime باش يوصلهم اي فيديو جديد. شوفوا البنات راح نقص معاكم، شوفوا بنت اش نقول لكم، flan caramel flan caramel. دوك ما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في روحكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.